السلام عليكم ورحمة الله. شباب، شن حالكم؟ أموركم طيبة إن شاء الله. معاكم معاذ بلبان من نيو برنزويك إيست كندا. أم وبنتكلم بخصوص الطب، يعني شن برنامج الطب في كندا وشن السيستم اللي ماشيين بيه الكنديين وشن. بنتكلم بصفة عامة وبصفة خاصة. بنتكلم بصفة عامة للناس اللي حابة تستفيد، وبنتكلم بصفة خاصة للناس مني بنتكلم. الموضوع هذا يشمل فئتين. فئة الأولى من الشباب اللي هم تموا الثانوي ويبوا يقروا الطب في كندا. هذه الأولين والفئة الثانية اللي هو يقرأ في سنة أولى أو سنة ثانية في واحدة من الجامعات الليبية، وبعدين قرر إنك يجي لي كندا وتسخرت الأمور ولقى راحة في كندا. هذا الفيديو راح يفيدك هلبة مش شوية، لأن الفترة اللي فاتت وأكثر الناس يعني ما مش كلها تعرف شو صاير في كندا. عرفت؟ واحد يقرأ في طب وخلاص وما يعرفاش حتى شو يدير في كندا. وهالبنات لما تجوا هنا ينصدموا، يعني ما يعرفش شو صاير اصلا في كندا، يقول لك انا جاي بنقرا طب ولا جاي بدير حاجه تانية. عرفت؟ ولين الفترة اللي فاتت قلت لك يكلم فيا، كلمني واحد من الشباب وقال لي نيرة متخرج من الثانوي نبي قبول. فانت ما بتعرفش بتجاوبه، بتحصل قبول شنو هو. اساسا يرد عليك يقول لك تي قبول طب يا رجل، شنو قبول شنو. فانت مش قادر تقول له راهو قبول الطب صعب، او قبول الطب راهو مازال لك باش تحصل قبول طب، او راهو في هلبة حاجات بتديرها، او قبول طب راهو شبه مستحيل، او ما عرفت. انت قاعد تفكر فهم اجابه هكي باش ما تخلعاش. يجي يقول لك نبي انا راهو دماغي مليح ونبي جامعه مليحه، راه مش هيك، ولا مش نبي جامعه بتاعك وخلاص، نبي جامعه قويه وجايكم. ايه فهالبناس الحق ما يعرفوش، ما يعرفوش حتى شن صاير في كندا. آه ف فالفيديوهات هم اللي بنزلها. آم، شن بنرسم لك الواقع اللي صاير هنا. عرفت؟ مش حنكذب عليك، مش حنخلعك، ما تنخلعش. لازم تعرف، لازم قبل ما تجي لي كندا لازم تعرف شن صاير في كندا باش انت تجي قوي، تجي مستعد. عرفت؟ مش انك تجي هنا وتلقى روحك في ح- في شاك كبير مش صغير. بهي لان في صدمتين، في صدمه تتعالج وصدمه صعب تتعالج مش ما تتعالجش. الصدمه الاولى اللي تتعالج لما تشبح فيديوهات هما وتنخلع. عرفت؟ تقول هيك قرايه كندا تخير هيك. لكن بعد قاعد بينك وبين نفسك تقول نقدرها ما نقدرهاش، تبدا تحط روحك في الصوره، وتبدا ترسم في اللي في اللي صاير، وتبدا تحسب فيها صح. بعدين تجي ان شاء الله تجي. لان علاش ما تجيش؟ بجديات علاش ما تجيش؟ ايه امتى تجي تكون قوي وتكون مستعد باش تجي. ايه هذه حاجة تانية. الصدمة التانية امتى تجي هنا تحسب تبدأ في اللغة وانت اصلا ما سألتش على الطب وما تعرفش شو برنامج انت ما سألتش وما تعرفش برنامج حتى حاجة، وبعدين تجي هنا تلقى روح ويقول لك لا راه في علوم وفي مكات في هلبة حاجات، تقول له شنو هذا كله باش نقرا طب، يقول لك ايه هذا كله باش تقرا طب. ف فنحاول لين اللي شفته هنا في هالسنتين هما، ونقول لك شن صاير انا. عرفت؟ وبعدين القرار يرجع لك انت. وانا مع الطالب القوي، الطالب اللي عنده طموح، الطالب اللي اللي الواقعي، اللي مش وهمي، مش عايش في الوهم بتاع نقدرها يكابر وخلاص. عرفت؟ لا، لازم تعرف شن صاير بالضبط، وتعرف هل انت ماشي اللي ماشي لها الطريق اللي ماشي لها. لازم تكون انت حاسبها صح. يعني الطلبة كلهم هيك يعني حتى لو كان عمرك قداش 17 18 انت خلاص انسان مسؤول، ولازم تعرف شن صاير. وحتى القرار اللي تتخذه مش هيك وخلاص، مش على خاطر ابوك قال لك والله نبيك دكتور زي عمك. ما يمشيش هيك، ما يمشيش. المهم فبنتكلم عليه وانت في ليبيا عشان تقدر تدير. امتى بتقدم على الاجراءات، تقدم على اوراقي باش باش تجي هنا ان شاء الله. في حاجات لان بتاخذ منك وقت. عرفت؟ الاجراءات بتاع السفره بتاخذ منك وقت. ففي حاجات تقدر تديرها تستغل بها وقتك. شنو هي الحاجه اللي تقدر تديرها؟ بن- زي مثلا اللغه الانجليزيه. اللغه الانجليزيه ما اكذبش عليك، انا واحد من الناس ننصح قبل ما تجي هنا تكون انت لغه انجليزيه اقل شيء كويسه، كويسه نوعا.
مش انك مثلا تسمع ل 50 سنت ولا مش عارف تسمع مين تقولي نفهم، لا مش هيك، تكون لغة كويسة، عرفت. هذه حاجة تانية. الشهادة الليبية معترفين بها ولا مش معترفين بها هنا؟ يعني شو الحاجة اللي تقدر تعادلها وشو الحاجة اللي تقدر تديرها في ليبيا، عرفت. ايه هذه حاجة. والفرق بين المدن الكبيرة والمدن الصغيرة، يعني انت خلاص بتقرر ان شاء الله تجيلي كندا، شن ننصح انا، او شن نشوف انا، من هل تسكن في في مدينة كبيرة ولا مدينة صغيرة. هذه حاجة تانية. الفرق بين الجامعات الكبيرة والصغيرة، لأن هنا في تقسيمتين، في يقول لك الجامعة الفلانية جايبة الترتيب الأول، بعدين أنت تسمع بجامعة تانية جايبة الترتيب الأول، يقول لك لا هذا رو تصنيفها بروحه. في شيني مثلا هذه في الهندسة، رو جامعة الصغيرة الأندر جراد مثلا. في فرق، شو الفرق بين الكبيرة والصغيرة؟ و... والحياة المعيشية هل هي صعبة؟ أكيد صعبة، قصدي غالية رخيصة، شن صاير بالضبط هنا، عرفت. وشن قديش تقدر تعيش، بالذات الناس اللي على حسابهم، في على حساب الدولة، في على حساب حتى على حساب الدولة. الوضع مش مش ستيبل، عرفت، مش كل مرة براي. قديش لينا احنا، لينا هلبة وخلاص. المهم، وش الفرق بين الطالب الكندي في الجامعات الكندية والطالب الليبي في الجامعات الليبية؟ يعني شيء، هل يقروا في نفس القراية، نفس السيستم، نفس النظام؟ لان احنا منين واخدينها قرايتنا، احنا خديناها منهم هم، او مش شرط من الكنديين، لكن واخدينها من برا، ما اخترعناش منهج بروحنا، عرفت. لكن لما تجي هنا تلقى روحك مختلفة الامور. المهم، هذا الفرق راح نتكلم بين الطالب الكندي والطالب الليبي، ونتكلم وسؤال يسألوا فيه الناس هلبة، يعني أما أصعب قريتنا ولا قريتهم؟ هذا سؤال حير العلماء، عرفت، يعني سؤال حقاني. المهم، وبعدين نخش في ما قبل الطب. ما قبل الطب اللي هو الساينسز، او اي شهاده جامعيه قبل الطب. شنو هي الشهاده الجامعيه، وشنو المفروض التخصصات اللي ناخذوها او اللي تقراها، وشنو المعدل اللي طالبينه الجامعات الكنديه في الطب؟ لان قبل ما تخش للطب وتقدم على الطب لازم تكون عندك شهاده جامعيه. فالشهاده الجامعيه راح نتكلم عليها 3 سنين، 4 سنين، او 5 سنين. باهي، شن شو اللي تحبذ انك انت تقرا، شو المفروض، او المفروض انت تقدر باش تساعدك بعدين، لان بعدين عندك حاجه اسمها امتحان الامكات. ايه الامتحان الامكات هذا راح نتكلم عليه شويه. آم، شن تاني؟ وراح نتكلم على موضوع اللي هو الباك اب في حالة لا قدر الله ما حصلتش قبول طب. طبعا هذا كله ما زال ما خشناش الطب ايه، لا قدر الله ما حصلتش قبول طب، شن الخطة بي اللي عندك انت، عرفت. أم يعني هل انت تروح ليبيا ولا تقعد هنا؟ بكانك تروح لليبيا عشان تقدر تدير بها الشهادة، او بدك تروح هنا، هل يقبلوك بها؟ في اللي يقبل وفي اللي ما يقبلش وشهادتك الجامعية هذه شنو برنامجها؟ أم وهل تقدر تاخذ ماستر؟ ليش تاخذ ماستر هنا؟ راه في فرق، حتى لو كان متخرج من جامعة كندية ما يقبلوكش تاخذ ماستر هنا. من كثرة ما الجامعات الكندية قواه والسيستم قوي هلبة، من كثرة انت ما تحصلش شيء معاهم. مش انه ما تحصلش شيء معاهم، مش عارف، قصص والله العظيم. جامعات قوية، طلبة يقروا هلبة ما يرقدوش ما، والله نقرا معاهم تعبيني ما اكذبش عليك. آم، ف ديما الخطة ب، ديما تكون عندك الخطة ب. هذه في حالة ما قدر الله ما حصلتش قبول. كان حصلت قبول هذا والله خلى ربي ما اعطاك، هذا والله لا، امك داعيت لك زي ما يقولوا، عرفت. فطلب بسيط بالله عليكم، كان في تعليق او في مثلا سؤال او في استفسار او حاجة راح نجاوب في التعليقات باذن الله. بالنسبة للخاص أنا والله ما نكذب عليك، فترة امتحانات توا وضغط شوية الحق، يعني حتى الفيديو والله درته لأن حسيت روحي تأخرت شوية فقلت خلينا ندير فيديو، عرفت. كان في سؤال مثلا لقيته تكرر أكثر من مرة، ولقيته سؤال يعني يفيد الجميع، مرات ندير عليه فيديو عادي،
نشرح. كان في حالتي عندي الإجابة، كان ما عنديش الإجابة، راح نحاول ندورها الإجابة. آه، وكان ما لقيتش الإجابة، عليكم وعلى الصبر. تمام. وهذا هو اللي عندي أعتقد حاليا. كان في حاجة راح نبدأ شوي شوي فيديوهات، راح نتكلم من زي ما قلت لك، من انت في ليبيا عشان تقدر تدير الخطوات. يعني ممكن ثلاث اربع فيديوهات نكمل لك حياتك، راح نعيشك اللحظة هنا، عرفت؟ راح نعيشك شنو صاير هنا بالضبط. بس انت تجي هنا راح تعرف، راح تعرف شنو تدير. عرفت؟ لان انا واحد من الناس تمنيت حد يجي قبل ما تجي لي كندا، او مثلا اي واحد، عرفت، دار فيديو على البلاد اللي هو فيها. مثلا قلت انا والله عندي اني نمشي لالمانيا، حد دار فيديو زي هو طلع صورته ولا ما طلعش، وتكلم قال والله يا شباب روح المانيا فيها واحد اثنين ثلاثه، ولا واحد من امريكا وقال واحد اثنين ثلاثه، ولا واحد من واحد من كندا. راني مرات غيرت رايي، مرات جيت هنا حتى لو كان تجي ما نجيش هيك وخلاص. عرفت؟ والفيديوهات حسيتهم يعني بارك الله فيهم، والله في شباب تو دكاترة منزلين فيديوهات الحق. شجعوني هلبة الحق باش اني ندير فيديوهات زي ما، لان الناس راح تستفيد هلبة مش شوية. و... وان شاء الله خير، وبارك الله فيكم شباب. وشكلي عطلت عليكم قداش 12 دقيقة. هاي السلام عليكم ورحمة الله.